أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا رأتهم من مكان بعيد سمعوا لها تغيظا وزفيرا وَإِذَا أُرْقُوا مِنْهَا مَكَانًا زَيِّقًا مُقَرَّدِينَ دَعَوْا هُنَالِكَ سُبُورًا لَا تَدْعُوا الْيَوْمَ سُبُورًا وَاحِدًا وَادْعُوا سُبُورًا كَثِيرًا قل اذلك خير ام جنه الخلد التي وعد المتقون كانت لهم جزاء وبصيرا لهم فيها خالدين كان على ربك وعدا مسؤولا ويوم يحشرهم وما يعبدون من دون الله فيقول وأنتم أزللتم عبادي هؤلاء أم هم ذل السبيل قالوا سبحانك ما كان ينبغي لنا أن نتخذ من دونك من أولياء من أولياء ولكن متعتهم واباءهم حتى نسونك وكانوا قوما بورا وقد كذبوكم بما تقولون فما تستطيعون صرفا ولا نصرا ومن يظلم منكم نذقه عذابا كبيرا وما ارسلنا قبلك من المرسلين إلا إنهم لا يأكلون الطعام ويمشون في الأسواق وجعلنا بعضكم لبعض فتنة أتصبرون وكان ربك بصيرا